ثلاثة ديال الحوايج غادي يخليوك تعلم اي لغة في الدنيا. الحاجة الاولى، تعرف اصلك، هويتك، الانتماء ديالك. الا عرفتي راسك منين جاي، تكون واحد الرصيد معرفي على الانتماء ديالك، وهذاك هو اللي غدير ليه ترجمه باللغة الانجليزية واللغة الفرنسيه. ما عرفتش راسك منين جيتي، الريح اللي جا غيديك. تتفرج فيديو MBC 2 ولا ما عرفتش فاش كتفرج في نتفليكس، غتفرج شي فيديو في نتفليكس، كتسمع كلمة you know what I'm saying، غتبدا تقلدهم وغتنسى شكون انت اصلا وغتلف، غتلقى راسك انت ما عندكش تاريخ وغتشربهم ب style هم. mais اللغة الاجنبية اللي plus ما غادي يحترموك عليها الناس هي اللغة اللي غترجم بها اصلك. الناس اللي ساكنين برا المغرب غيعرفوا اش كنهضر. donc رقم واحد، عرف اصلك، نسى اللغه، عرف اصلك بعدا باش ما تنساش هويتك. رقم جوج، تحط تحت الضغط. تخسر فلوسك صحيحه في centre ماشي تلهي، mais الحاجة اللي كنامن بها، تخلق واحد l'environnement اللي يخليك انت تزير تهضر. ها هاد الضغط هو اللي غيخليك تتعلم اللغه. مستحيل تعلمها بوحدك. اللغة خصك تسمعها، وغتسمعها وخصك تنطقها. مستحيل كيف ما سمعتي كيف ما غتخرج، حيت كتاخذ واحد ال processus طويل. ça marche؟ donc خاص يكونوا معايا واحد الناس في نفس ال niveau ديالي ولا واحد التفاوت غير شويه. donc اول استثمار انت وانت خاصك ديرو باش تعلم اي لغة هو تلقى l'environnement، soit تلقى ناس غيتعلموا اللغة في حالك في حالهم، وماشي مهم تمشي لل centre. اهم حاجة هو انت وانت طريحوا وتلاقاو، بوشيو راسكم انكم تعلموها. تمشيو les événements اللي كيداروا ب anglais. الا كنتو في مدينة سياحية تلقاو كاين بزاف des applications تهوستيو السياح، كاين بزاف ديال الحوايج. تقدروا تمشيو لل hostel في المغرب، شوف شي hostel وفيه الاجانب وتريح معاهم وقول لهم انا guide ديالكم فابور، وسير تعلم وتزير، soit français soit anglais soit اسبانيوليه. هادشي كله دزنا منه. ça marche؟ باش تتعلم اي حاجة في الدنيا. رقم ثلاثة، وهاد النقطة بغيتكم ديروا حلقة في ودنيكم. الا جا عندنا امريكي، جا عايش معنا مثلا في المغرب، وجا عندك وقال لك اوفين عشيري، هاني، هو هذاك مرتاح، انت واش غتحترم ولا هاد اللغه؟ ما غتحترموش. mais هضر معاك باللغة العربيه، السلام عليكم يا اخي، كيف حالك، بلغه ثقيله، غنحترموه، غنقول هو انا اللي مغربي ما كنهضرش باللغة الفصحى بحالو. نفس القضيه، انت وانت اللي بغيتي تتعلم اللغة اسيادنا، سيروا للفصحى، سيروا اللغة اللي formelle نقيه، اللغة اللي نقيه. فماش الهضرة ديال التخربيق ما عندها باش تفيدكم، ما تفيدكم الا في conférence غتستثمروا فيها، ما غتنفعكمش، حيت نهار توقف ما تهضرش هكاك. اللهجة اللي كتزناقي ما تفيدك في والو. mais هضرتي بلغه نقيه، français نقيه، اسبانيوليه نقيه، غتستافدوا منها اكثر. donc نصيحتي لكم، قراو les articles، سمعوا الناس اللي plus ou moins قارين اللي بغيتو تتعلموا اللغه. donc ولفوا تسمعوا لغة نقيه، هذه ثالث حاجه، ماشي تسمعوا التخربيق.